السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو جيت نقترح عليكم البسكوي او الكاليط محضر في البيت، كيجي رائع ومحمر كيف كتلاحظوا معايا، وبطريقه سهله وبسيطه ومكونات موجوده في كل بيت. نكهته بنواه الكوكو او الكوك، والتنكيه دائما كيبقى على حسب الذوق واللي متوفر في البيت. كيف كتلاحظوا معايا كيجيو مذهبين، وكيف غتتبعوا معايا في الفيديو كيتحضروا في اقل من نصف ساعه. الفطور الصباحي لوليداتنا وكذلك الكوتي، وممكن ديو حتى المدرسه. كيف كتلاحظوا معايا كيجيو رائعين ومحمرين. كنتمنى الفكره تنال الاعجاب ديالكم، وإلا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه اعملوا لي جيم واشتراك، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ودائما ما نطولش عليكم، نخليكم على المقادير وكذلك طريقه التحضير. بسم الله، نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات، هنا عندي كاس ديال الزيت النباتيه، دائما القياس بكاس العنبه بالعبار ما يعادل 160 ملي او 160 مليلتر. هنا عندي كاس ديال السكر حبيبات او سكر سنيده، دائما بقياس كاس العنبه كاس واحد، وبالعبار تقريبا 120 غرام، ممكن ديروا حتى 100 غرام اقل، كتبقى الضوء على حسب الذوق. السكر سنيده. هنا عندي رشه ملح او قرصه ملح صغيره باش نوازنوا الذوق. هنا عندي 3 البيضات، غادي ناخذ منهم الصفر باش غادي ندهن لي كاليط ديالي. هنا عندي بالنسبه للفرينه والدقيق الابيض، عندي هنا تقريبا 4 الكيسان، دائما بقياس كاس العنبه. من بعد غادي نقول لكم شحال خدا معايا ديال الدقيق، كيف كتعرفوا كتبقى على حسب النوعيه. بالنسبه للتمسيح، هنا عندي السكر فانيلا ساشي واحد بقياس 8 غرام. عندي خميره كيماويه وخميره ديال الحلوى حتى هي 16 غرام. وهنا غادي نستعمل 2 معالق كبار ديال نواه الكوكو او الكوك، كيتواتى بشكل كبير مع السكر فانيلا. ممكن تعوضوا هذا المنكه هذا او هذا المكون، تعوضوا معلقه كبيره ديال النافع باش تنسموا لي كاليط ديالكم، او ممكن ديروا 2 معالق كبار ديال الفول السوداني او كاوكاو مطحون. كيبقى لكم الاختيار لانه ما كيغيرش في العجينه وفي القوام، غير كالتنكيه. ندوزو على بركه الله الطريقه. بسم الله. ناخذ اصفر بيضه كيف قلت لكم، اللي غادي نحتاج باش ندهن لي كاليط ديالي من بعد. هنايا درت البيض، نضيف سكر حبيبات، وغنضيف كذلك رشه ملح، غنخلط المكونات جيدا. غنضيف الكوك، كتجيو لذيذه الصراحه هاد النكهه ديال الكوك مع السكر فانيلا، وكيجيو عمليا كتحضروا في وقت وجيز الكوتي وليدات الصغار ديال المدرسه في اخر لحظه ممكن توجديهم. غادي نضيف الزيت كيف ما يمكن، تضيفوا كميه قليله من السكر حبيبات وتعوضوها معلقه كبيره ديال العسل و2 معالق، لذلك كيعطي اللون العسل وكيعطي حتى الذوق. ممكن تضيفوا حتى العسل، ممكن تفنوا في هاد لي كاليط كيف ما بغيتو. دابا غنبدا نضيف الدقيق شيئا فشيئا. كيف قلت لكم هنا عندي 4 الكيسان، دائما بقياس كاس العنبه. انا غادي نستعمل الكميه اللي غتكفيني، ونشوف على حسب الخليط وحسب نوعيه الدقيق كيف قلت لكم. انا غنضيف هاد الخميره حتى هي بالنسبه للفاني. هنا كيف كتلاحظوا 4 الكيسان ديال الدقيق ما كفاونيش لان البيض شويه عندي كبير. انا غنحاول نضيف كميه اخرى من الدقيق حتى نحصل على الكثافه المناسبه، وغادي نوريكم الكثافه ديالي كيفاش كيكون. ما كيكونش مرخوف بزاف وما كتكونش قاصح بزاف. هنا من بعد ما جمعتها، هذا
هو القوام ديالها كيف كتلاحظوا. ما يمكنش نعبروا بهاد الايد اللي عندنا عامره، نشوفوا التيست بالايد اللي كتكون ناشفه. كيف هاد الطريقه هذه كتكون ماشي كتلصق في الايد وماشي قاصحه بهذا الشكل هذا. عجينه رخوه. دابا غادي نحاول نشكلها. انا هنا ضفت تقريبا نصف كاس ديال كاس العنبه ديال الدقيق الابيض، زدتو على القياس اللي عطيتكم، اذا ما يعادل 4 الكيسان ونص. انا هنا غادي نحاول نشكلهم كيف كتلاحظوا معايا بشكل متساوي. غنحتاج هذا الغطاء هذا ديال قهوه سريع الذوبان، وهذا البلاستيك غذائي كيف كتلاحظوا معايا بهذه الطريقه هذه. الا بغيتو يجيكم مقادين نفس الحجم او عبروهم بالميزان، كاين جميع الحلول. الناس اللي ما عندهمش الميزان غندير بهذه الطريقه هذه. كيف كتلاحظوا العجينه ماشي رخوه بزاف وماشي قاصحه، ندير بهذه الطريقه هذه. نحاول نبسطهم بهذا الشكل هذا. ممكن تستعملوا الغطاء اللي بغيتو، العبار اللي بغيتو. هذا غطاء صغير حجم صغير، ممكن تستعملوا غطاء اطول من هذا. كيجيو بهذا الشكل هذا، كيجيو مقادين. الا جاتكم عاليه شويه ممكن تبسطوا بيديكم بهذا الشكل هذا. انا غنصمر بحال هكا حتى نكمل الوحدات اللي عندي. كيف قلت لكم كيف ممكن لكم ديروها غير بيديكم بهذا الشكل هذا، وتقرصوهم بحال هذا الشكل هذا حتى هما كيجيو قادين. وإلا عندكم الميزان كيف قلت لكم ممكن ديروا الميزان وتعبروهم باش يجيكم قادين. الوليدات الصغار المدرسه وكذلك الفطور الصباحي. انا غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل العجينه اللي مازال عندي. هنا هذا هو صفر البيض اللي كنت حيدت قبيله. درت مع نصف معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان، وكذلك بعض القطرات من الخل باش يحيد لنا داك الزفار ديال البيض. وهنا القهوه سريعه الذوبان باش يعطينا داك اللون محمر ديال الكريم ديالنا من الفوق. غادي نحاول ندهن به الكريم ديالي. انا في الاثناء درت الفران ديالي يسخن على 200 درجه. غادي نشعل من الفوق ومن تحت. الدرجه ديال الفوق تكون عافيه مهيله باش ما يتحرقوش ليا، خصهم يطيبوا هو الاول. الا كان الفرن ديال الغاز شعلوه العافيه من تحت هو الاول، بعد عاد تحمروه. نحاول ندهنو بهذا الشكل كيف كتلاحظوا معايا متباعدين شيئا ما، لان هنا كاينه الخميره وكذلك مستعملين البيض. غادي نتنفخوا شويه. وواحد المساله، الا ما كنتوش كتبغيو مغلاض ممكن تبسطوهم اكثر، كيبقى على حسب الذوق، لان ما غاديش تنفخوا بزاف غير القليل. كاين اللي كيبغي هذا البسكوي او الكاليط يكون نوعا ما معاليش بزاف، ممكن تقرصوهم اكثر من هكا. انا خليتهم متوسطين. انا هنا غادي نحاول نزينو بهذه الشوكه. التزيين دائما كيبقى على حسب الذوق. ممكن ديروا التزيين التقليدي على الشكل هذا، او ممكن ديروا مستطيلات، كيبقى على حسب الذوق. غندير بهذا الشكل هذا. نحاول ما نضغطش، غير ندير دوزه خفيفه بهذا الشكل هذا. كيف قلت لكم التزيين دائما كيبقى على حسب الذوق. ممكن ديروا بهذه الطريقه هذه، الطريقه الكلاسيكيه المعروفه ديال زمان بهذا الشكل هذا. انا هنا غادي نحاول نرش عليه بشويه ديال الزنجلان، ماشي محمر، زنجلان عادي، لان من بعد غادي يتحمر في الفران. ممكن تستغناو على هذا المكون هذا غير للتزيين، لا غير ما نرش بزاف، غندير كميه قليله بهذا الشكل هذا، غير بعض الحبات. وفي الاخير كانت هذه هي النتيجه. كيف لاحظتوا معايا وتبعتوا معايا في الفيديو، طريقه سهله وبسيطه. هنا من بعد ما خرجتهم من الفران طيتهم من الفوق للتحت دفعه واحده، تحمروا ليا كيف كتلاحظوا معايا جاو محمرين لون ذهبي كذلك. وكذلك كيف تبعتوا معايا كتحضروا في وقت وجيز لوليداتنا الفطور الصباحي، وكذلك ممكن يدوه حتى المدرسه
من طبيعه الحال كيبقى احسن من الذي يباع في المحلات بدون مواد حافظه، وكنعرفوا شنو كنعطيو لوليداتنا كيف كتلاحظوا معايا. وكنتمنى فكرتنا الاعجاب ديالكم، ولا عجبتكم بارطاجيوها مع الاحباب ومع الاصدقاء، ولا عجبتكم كذلك القناه اعملوا لي الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، والى فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم.